سمع صوتك. محليته غير كيشا فوت ايامات على رمضان ودرك جا الوقت نقول لك روح قول له خلاص ما بقى والو بيني وبينه. قالت لك خلاص الشيخ. يروحي بيناتنا شرع. قولوا هذيك بكري درك كاينه حاجة اسمها الخلع، نخلعوا normal. تخلعك parce que tu as choisi ton camp يا الشيات، راح تخلعك الشيخ. خلع خلعتيني. ما على بالكش بالقانون تاع الخلع وشي هو. انت اللي تخلصي. هذه كاينه منها. على بالي بحليطو. نتخلصي نخلص ونتهنى منك. هيا هاتي الديابو. وسير بيتي تجاوب وشوفي فيهم وشوفي. وجعتيني هنا حد هنا. وجعتك اللي قمل كلاك. هذا مشي مشي تقعديش انا في السطح القمل يصدم علينا يا بحينك. صحيتو صحة فطوركم صحة رمضانكم المتقشفين المتكركرين. اليوم رانا صايمين 6 ايام واليوم راح نتحدثوا على ما شكون هذا؟ شكون هذا؟ احبس احبس وراك صادم خويا احبس. عرف نفسك شكون انت؟ السلام عليكم البطاطا. يا حسرة سلال تتبهدل على بالك. زادم لي باللحية زعما درت الاخر. انا صدم لي سطع كل يوم يصدم لي واحد مهبول انا ولا كيف سلال؟ شوف اسي بحليطو انا من تاريخ اليوم قلت ما نزيد ندير حتى تصريح فهمت، وراح ندير سبات هنا في الكهف حتى ل 2019. بصح سنة اسمح لي يا شيخ ماشي هكذا خلاص normalement انت راك قديم راك ضربت 5 سنين وانت رئيس حكومة، هذه راهي mandat تاع رئيس الشيخ وما تخرجش غير هكذاك وراح ال bilan احكي لنا واش درت واش ما درتش ماشي هكذاك برك. انا بلا bilan فهمت، انا مول السطح راه وشكرني والحمد لله. مول السطح شكرك مليح مليح. ها ال casier judiciaire، ها ال casier judiciaire ابيض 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 ناصع. ها نحاوني من الحكومة انا نحاوني. شكون اللي خلصني باليومين؟ شكون اللي خلصني باليومين انا؟ بعدني دوك انا اللي يوجعوا راسو يصدم لي هنا ولا كيفاه؟ غنيني خرجوك من الحكومة خلاص روح هاك فاميل وبعدني شد فاميل وخطيني روح غنيني غادي. ربي ربي سي مسعود جابه برا. ربي ربي سي مسعود جابه برا. ربي ربي سي مسعود جابه برا. اوف منك بن عقون. قول لي سلال قول لي اما لا مول سطح شكرك بصح شيخ الاقتصاد مازالو كيما راه اقتصاد الريع البترول. نفكرك حاجة ما تبدلت. وزيد نقول لك حاجة انت واحد من الناس كنت تقول بلي ما كاش ازمة. انا ما نجاوبش انا فهمت، راني داير سبات عميق. لا لا جاوب جاوبني جاوبني درك. هي في الحقيقة احنا عبالنا كاميرا مخفية. مليح هذه بصح ما تجيش دير عندي ما تجيش دير عندي انا سبات في السطح الشيخ. نجي ندير سبات هنا في السطح فهمت، انا ما نقدرش نبعد على السطح هذايا. سلال انت كاع رايح فيها على بالك سلال متصلج يا بحينك. انت كنت رئيس الحكومة كنت تنتقد برنامج الحكومة، كنت تنتقد par exemple بوشوارب تاع التجارة كي دار les usines تاع الاسمنت، الترامواي ثاني كنت ضد الترامواي في كل مدينة، انت كاع رايح فيها سلال على بالك، ودركها جاي تكسل لي وتخمم لي في 2019. شوف يا بحليطو مول السطح دار سبات لمدة 20 سنة فهمت، ومن بعد ولا مول السطح، ودوكا جا الدور تاعي باش اثبت، ساثبت لمدة عامين. هذه اثبت وهذه باش كيتش كاينه في العربية سلال على بالك. هاو الدبلومات تاعي. ها من الدبلومات نتاعي قولوا لي موسيقاري وجاهل. ها من الدبلومات. licence بصح 8 سنين باش جبتها licence يا شيخ. رايح كنت رايح على واحدة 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 واحدة. يروح خلينا نخدموا روح. غني لي هذه. ربي ربي سي مسعود جابوه برا. ربي ربي سي مسعود جابوه برا. ربي بعدني بعدني. سلال هذيك القفه هذيك واش فيها؟ شوف اخويا هذه فيها شوية بطاطا شوية زروديه وفيها الفاكهة تاع فرنسا، وراني جايب ال poste هذا باش يسليني تاع سامية باش هكاك نتفكر ايامات تاع زمان. بس على بالك كاين حاجة مهمة نسيتها، الماء الشيخ كي يدخل الكهف الماء لازم لك. يا حسرة هذه راني داير لها حساب، انا راني جايب قرعه ما فارغة وراح نعمرها من العين تاع سيدي صالح فهمت؟ عين تاع سيدي صالح. انا فهمتها كل واحد كيف يفهمها سيدي صالح. واش حركهم في الكهف الشيخ؟ شوف سي بحليطو ما نقول لك زوج ما نقول لك ثلاثة ما نقول لك اربعة وخامسهم كلبهم. قل ربي اعلم بعدتهم ما يعلمهم الا قليل. اقعد مع الشعر هذا اقعد. بابا وشو يهضر؟ مازال ماكش تفرق بين الشعر والقران. سلال روح سبت بعيد روح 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 روح. ما انا ما نزيد نصرح بوالو فهمت؟ وراك رايح وين؟ سلال وين راك رايح؟ هذا الكهف تاعي روح سبت بعيد. خليني ندخل السي احمد ويحيى. والله ما تدخل هذا الكهف je l'ai réservé. قول لي كاش ما صح لك شوية ما تاع عين سيدي صالح. سيدي صالح ما يصح لكش، انا عندي الماء تاع لاله خديجة. صح خليني ندخل عندك. ما تدخلش قلت. خليه يدخل او يحيى خليه يتونسوا 2019 نوضوا وفطنوا. ادخل ادخل. صحيح. امسح رجليك. يا بابا ريحه العكري راهي دايرة حاله هنا. كان معكم اهل الهف دن دن و après نعود. ربي ربي السي سلام جيبوه برا. واحد القاع oui ما كانش هنا الارهاب، كان غير ارهابيات. لا شابات تجري ما راهيش نشوف مليح بالغبار mais يبانوا شابات la taille. شوف زملاء الكريم هنا مباشرة من ليبيا معنا زوج إرهابيات هكذا كتكوتات من خيرة ما أنجبتهم الوطن من الإرهابيات. مرحبا بكم. الكتكوتة الأولى الإرهابية، مرحبا بك. واسمك أختي؟ بالعورة. بالعورة، مش خيرة الأسماء. معك أختك ثانية اللي هي فاطمة الزهراء بنت سيلوفان. بنت سيلوفان، الله خيار ناس، خيار ناس. حبيت نخبركم ونبشركم باش نقول لكم بلي بلاوار مات الارهابي الخطير، قتلوه. و et puis même si ما ماتش ما يدورش هنا، parce que وين نكون انا ارهابي ما يدور، يخافوني على بالهم بلي انا ماشي مسلح، mais هكذا ضرب ماشي هكذا ضربوني. وين تهجر على بالعور يا الكلب يا الخانج يا الخانج البيطان. ما جينا حيين يا اللي قلتو ماتوا وما جينا حيين، يا اللي قلتو ماتوا وما جينا حيين. ايوا كيري على جدو. نقتلو هذا عندي وقت انا ما قتلتش، راني متشوق باش نقتلو حضارات. تيري على جدو منا. زيد وحده، زيد الثالثة. واسمحني يا العور انت حمار شدتو. لا لا حبيبي. لا لا ما تيريش، ما تيريش، انا حياتي jamais تيري et puis ما نقتلش انا ماشي. لا كان journaliste اقتلني. دير عليك normal. اقتلني اضرب هنا. تما شوف. بويا خي قتلني. قتلته. ايوا قال نجي ن confirmer. نعلو والديك. شوف اخويا انا découvr يتك هذه 6 سنين وانا نجي عندكم هنايا، découvr يتك باللي نتايا كتمين مليح وتقين مليح. الله يسلمك. شا قلت عليها تدخل معنا في ال groupe تاعنا تاع الفيسبوك وتاع الارهابيين وتنضم لينا ونعطيك شهرية شابه. طيب يا حبيبي الله شرفتني بهذا الطلب. تخلصوا انتم مليح، تخلصوا bien. نعطوها لك افراج ودخان. افراج معليش نخدم معاكم يا حبيبي. هيا هيا بينا. هيا روح. ما جينا حيين يا اللي قلتو ماتوا وما جينا حيين يا اللي قلتو ماتوا وما جينا حيين. مازال كيما راه نقول لك ما نفعش فيك الفليطوكس. نروح نجيب دواء الفيران ونجي. مساء الخير عليكم، معكم كبسولة في ال foot. محرز خيروه يلعب مع نجوم الكره ولعب مع l'équipe تاع رونالدينيو. يعطيك الصحة يا محرز، تا les hommes نتا fort. دحمان يا ربي ويجي دحمان ما ادري ما كاش يا ربي ولا غير توحشتو عاد ما شفتوش اقسم بالله. كبسولة كبسولة واش راك؟ لا لا تخي خبر. جماعة ديروا لنا برك تيتانيك باش ندخلوا في الجو رومانسية. كبسولة اشتقت إليك كثيرا. لا لا بعد الغياب ولا اجتي. فليطوكس هذا non romantisme. كبسولة دحمانك هنا. اخرج. علاه راسها معبي قمل. شوفي حده صح من قماله بصح دحمان يحبني. شوفي اختي العزيزة انا القمل مع الحب ما يتخلطش كاع. القمل بكري وقت النية درك حبسناه. كان le romantisme اللي اشتياق لي والو. اي تلي بيديش تلي بيديش تلي بيديش ياك من براس المال ياك من براس المال. يا يا زوالي يا زوالي يا زوالي. بطاطا طوماطيش روديا الفستق بندق جوز الشمال مصا حنا روي برغايا ساميزو الزطله الكاشي الغبرة. برحنا بكلش ما بين حتى يا محني كاين اليوم. يا دينك تقول بال علينا قط توالم. السلام عليكم الحاج. السلام ورحمة الله. يا لطيف يا لطيف ما يحشموش نسى تاع دروك خرج للسوق هكذا ولا رجال غد البصر غد البصر. سيدنا رمضان ما يحبش بعينك. انا جاية على عينك الزرق. قول لي شحال دير البطاطا. روحي اشتري روحك روحي 100000 100000 وما نبيعوش هي. 150 دوك زدنا لها. انا 100. علاه ولات كبده انا نصور معاها خير. ما تحشموش مصيتوا دم الناس. اي يا ربي يهديكم. ايه ما تحشمش على روحي ما يحشموش نسى تاع دروك ويا عينك. الوقت اللي لحقناه. ايه يا اخي غد البصر يا اخي قال لك غد البصر. وما الواحد كيما يغدش البصر في وحده مليحة ماشي وحده كيما دي. اسكت اسكت اسكت. اجد هذه تاعي خلاص اي ولا غليه هذه عقليتها عجبتني مع عينك. ياك. او بك تحرمها اسلامه مدموزيل. بنتي ادي كيلو بطاطا لباباك. اي اسكت يا خرخيش. صح عمي انا نستنى برك في حبيبتي. اي تسنى اي حرقاتك يا خرخيش يا اخي. اسمعي الزين هذا مسلوب ولا مخطوب؟ باينك مكلوب. انا مهلوب يا معينك. بنتي ادي شوية الطوماطيش مليحة الطوماطيش ديال اختك. ادي شي بطاطا سيدي طوماطيش سيدي زروديه وديهم كاع لباباك. ادي مديهم كاع زيدي للميزان، نعطيك الميزان مليح يعينك. ادي الميزان دي كاع سلعه وزيد كان فاميل. يا اخي رخيص يا اخي، اسكت بالله امك، نعطيك فاميل نعطيك نزلك ستيل. اعطيها الفاميل واعطيها، ما تحشموش. ها اللي انا ب 150,000 واللي هي يا اخي الشيب والعيب. يا اخي رمضان روحوا وافطروا خير، مشي تروحي انت واش قاعدة ديري هنا؟ يا لطيف ما يستحوش نسى تهضر كيما هيك. لطيف حرمت عليا ما هيدك الشموتيه هذيك. وانت في قوله تاع اي قدر روحك يا رخيص. انت اللي قدر روحك. قدر روحك بالله. انت اللي قدر روحك. اي بيع واسكت اي شب واللب. الكلب. انا كلب انا. اي مالك نضرب. اللي يجي عليك واش بك؟ عليا ولا راك عليا؟ واش عليك انت اللي موسوس. بالك واش بنت واحدة بنت واحدة. هذيك ولا غير هذيك ثاني عقلي تعجب. حتى القلمية ودائما الأخبار الثقافية. أمس الخير عليكم أعزائي المشاهدين وصحة فطوركم. اليوم راح ندير لكم فيلم تاع ثورة، العنوان تاعو أنا البطل. سيناريو ولد عباس، تمثيل ولد عباس، إخراج راشدي بمساعدة ولد عباس، وإنتاج طليبة شيات ولد عباس. شاهدوا معنا. سيلانس تعرف جمال ولد عباس؟ اها ما عرفتوش. هذاك تاع الافنانن. عرفته واه. هذاك راهو كاتب سيناريو على روحه الثورة. صحيت. فهمت، يلعب فيه مجاهد. صحيت. انت غادي تلعب المجاهد الشهيد. صحيت. فهمتني؟ تا هو جمال ولد عباس. صحيت. صح. تدخل القهوة من وراها وتبدا تشطح بشوية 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 حتى تقدمتوها لمرت فيليب. كي تقدمتوها لمرت فيليب اعطيها بسطحه 100 وحط البومبه. ولو كانت تطرطق البومبا اخويا واش ندير؟ هاي مريقله هاي مريقله هاي تطرطق ثم. فهمتني؟ كي تطرطق البومبا انت اقعد ثم. صحيت فهمتك. voilà انت واش ديري؟ تكوني قاعدة ثم في القهوة تجيب لي طرف كسره. هاني جبتها. تعطيها لمرت فيليب. مرت فيليب automatiquement يتقلبها لهذا وهذا ما يعقلش الكسرة يطيشها من هي. نروح نجيبها هنا ناكل طرف نمد مرت فيليب ما نتفرج في مرت فيليب يقول تمد تدي شوية فيليب تمد شوية فيليب تقلب لك طرف انت هزي الاعلام هو يزغرت وانت تاكلي طرف الكسرة. فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ فهمنا. هيا خلاص على بركة الشيخ احمد راشدي راح تفضل. هيا على بركة الله. صحيح. سيلونس رمضان ويا رمضان يا رمضان يا. شكون جا؟ قالوا لي عندك فيلم وخصك واحد منشد في الفيلم. قلنا لك حتى الليل 27. d'accord. انطلق. يا رمضان يا سيلونس ساتورن. Hasta mañana, Rebeca, no te retardes, mi vida, hasta mañana. طرتك البومبا طرتك البومبا اسمع طرتك البومبا يا البغل طرتك البومبا. اعطيه الكسرة قاعدة تاكلي الكسرة. اعطيه الكسرة. وجدي العناب وجدي العناب. طرتك البومبا. كوباي. علاش كوبي يا خونا؟ واش بيك هذا؟ رميتي هكذا. لا حليت لكم شطيح. ولا احنا درنا ثورة اخويا، احنا كنا جايبينها غير شطاح ورديحه. انا طفل صغير منشد رمضان يا رمضان يا تاتا قبيل نسيت قبيل. c'est vrai كيف فقت لي؟ هاك كيف دخان. c'est vrai جايحه هذه نسيتها. رمضان ويا ما تخدمنيش في الفيلم تاعك. ليلة 27 يا رمضان يا deuxième séquence silence ça tourne. حاول عباسه روح حل الطريقة. ما نروحش انا، انت اللي تروح. كيفاش ما تروحش؟ المخرج قال انت تروح. قلت لك باش انا اللي نروح اخويا، انت اللي ولد عباس تدخل تاريخها. اي ما يدخل حتى تاريخ اخويا، روح انت. قال لك المخرج انت روح. وفتح الطريق انت، فتح الطريق. قلت لك روح. قلت لك ما نروحش. هاي جات روح اقرص اقرص. تيري يا تيري يا بغل تيري يا تيري يا اسمع تيري عليها اقتلها. خلي شوفي مطامة الثورة حكمت عليك بالموت، فهمتي؟ انت ما بولتكش لفرنسا. coupez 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 انتم ممثلين، انتم ممثلين. انت ما خليتيش طير طايله تحمل قايله وانت لا تيري راه صعبك تيري على هذه مدام فيني بس. وانا صحيحه. وانت لا تزغرتي سيد مات جزائري مات تزغرتي عليه تزيد الاعلام. حاولتوا تبلوني انتوما لازم لكم مشهد نتاع العذاب انتوما. هيا كوبي سيرانس ساتورن. رمضان يا رمضان. انت شكون؟ انا فاطمة الزهراء يا خويا، انا منشده وقالوا لي حقيت منشده في الفيلم ديالك. ماشي اللي جيتيني قبيل انت؟ كيف قلي؟ راك كيف الدخان. القارو هذا دائما يكشفني على بالك، مش يخدرني في الفيلم تاعك. رمضان ويا رمضان يا رمضان. راه في ليلة 27 ارواح. نوض تا نوض نوض. مات هذا، جيبوا واحد اخر. سيلونس ساتورن. هو كيعود يعذب فيك، واش ديري؟ تغني دير الطايله تحمل القايله، تعودي لي بكايه، فهمتي؟ انت واش ديري؟ كي تعودي تشوفي فيهم باللي راه يعذب فيها، تاكلي الكسرة، فهمتي؟ تاكلي الكسرة تبيني لها باللي راك تاكلي الكسرة، طمعيها هكا، فهمتي؟ هيا خلاص c'est bon. مشات السي احمد راشدي. هيا ابدا عندنا silence ça tourne. واش مدام فيليب؟ ها؟ كتسكنها في باري ولا؟ ها؟ اعطيني numéro téléphone. ها؟ ça va جيليات هذيك راهي تجي عندكم ولا؟ يا حداش يا حضنها حضنها. مدام فيليب راني ناوي نجي لباري. ها؟ غتستقبليني ولا ها؟ يا حداش فو حضنها. قولي لي مدام فيليب وقتاش تطلعي لفرنسا؟ ها؟ اسمع يا حضنها. انا ما نعذبهاش اخويا تسالي ولا انا نعذب فرنسا؟ انت مهبول. coupez. هاي هي اللي راهي تعذب فيك. كيش ما كاين طرف numéro، كيش ما كاين numéro في وقت فرنسا تحوس تهبلوني. وانت ثاني مهبول اخويا، كيش واحد يهبل فرنسا يمرضها. وانت راك هذا ما كنتش تغني تعطي الطايله تحمل القايله تعودي لي بكايه. وانت ايش قاعدة كنت ناكل، انا كنت ناكل. انت برك كنتي تاكلي في المنطقة، يعطيك الصحة زغرتي. خلاص المشهد. silence. رمضان يا رمضان يا رمضان. راشدي دير لي بلاصة نشد في الفيلم تاعك يا راشدي. زدت وليت لي. كيف عرفتني؟ يا ابو الدخان. الدخان هذا دائما يفشني. رمضان ويا رمضان يا. او استنشد. دقيقة شيخ نختم. الله يترك سلاح البلاد من شر هذا العبان. ارواح. دير الشيخ دير. هيا بسم الله انشد انشد. رمضان ويا رمضان يا رمضان.